الجميل في أرمينيا كمان غير الطبيعة الجامدة اللي موجودة فيها إن هي بلد قديمة جدا، يعني تقريبا عمر البلد 2800 سنة. علشان كده هتلاقي فيها آثار قديمة جدا زي اللي ورايا ده. المعبد اللي ورايا ده معبد مشهور جدا هنا اسمه معبد جارني. المعبد ده زي ما انتم شايفين موجود فوق قمة جبل عالية جدا، ولو بصينا شوية كمان قدام هتقدروا تشوفوا الجبل بيطل على ايه بالظبط وباصص على ايه. يعني انتوا في كل جبل هتلاقوه هنا في أرمينيا هيكون فيه يا إما معبد يا إما كاتدرائية قديمة. دايما هتلاقي آثار قديمة موجودة في كل ركن من أركان أرمينيا. يعني في دايما مثل هنا بيقول لك إذا تحفر في أي مكان في أرمينيا هنا في الأرض لازم تلاقي آثار.